وإلى كربلاء، حيث انطلقت تظاهرة لطلبة جامعة كربلاء من جميع الكليات في حي الموظفين باتجاه ساحة الاعتصام. مراسل رشيد قال إن هذه التظاهرة هدفها دعم الاحتجاجات والمطالبة بإصلاح العملية الانتخابية واختيار رئيس وزراء مستقل بعيد عن المحاصصة التي ما زالت تنتهجها الأحزاب والكتل السياسية. طيوبة حلوة عرضك تتعب مقالة متعوبة هيبة شلون الجازي هسه حلم هذا